اعزائي الطلبه وطالبات ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون هو البروميير فيديو في الموديل ديال لا شيمي اورغانيك اللي بطبيعه الحال كيقراو لا برونش اس ام بي 3 وكذلك نفس يعني الموديل تيقراو يعني اصحاب يعني لا برونش اس ام سي 3. ركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو لانه مهم، اللي غادي يكون فيه بطبيعه الحال يعني لي باز وغادي يكون فيه الرابيل داكشي اللي قريناه، كذلك يعني شويه في لاتوميستيك وكذلك لا ليزون شيميك، لانه كاينين بعض لي نوسيون اللي غادي نحتاجوهم في هذا الموديل اللي هو لا شيمي اورغانيك. ركزوا معايا مزيان، وقبل ما نبداو ان شاء الله هذا الفيديو ما تنساش بارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants كذلك باش ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. اذا نبداو على بركه الله. رابيل. Voilà, donc nous avons un molécule, par exemple l'azote, le nombre atomique Z égale quoi? Égale 7. C'est très bien. Alors, la première étape, la configuration électronique. La configuration électronique, 1s 2, 2s 2, 2p quoi? Voilà, donc 2p3. Voilà. Donc on a 3 plus 2 c'est 5, plus 2 c'est 7. D'accord? Alors, donc la configuration électronique, غادي نخرجوا la couche de valence. La couche de valence, il y a toujours les quatre points dans la dernière expression de la configuration électronique. إذا من خلال la configuration électronique غادي نخرجوا نخرجوا la couche de valence. قلنا دائما هي la dernière expression ديال يعني ديال هاد la configuration électronique اللي هي 2s2 2p3. Voilà, donc هذه هي شنو؟ هذه هي la couche de valence. Couche de valence. C'est très bien. Après, غادي نعطيو لي كاز كوانتيك. دونك غادي نعمل لكم الرابيل. قلنا توجور لوربيتال اس. لوربيتال اس كتكون عندها يعني دوز الكترون، داكوغ، كيكون عندها ان سول كاز كوانتيك وتيكون عندها جوج ديال لي زيليكترون، داكوغ، يعني تيكون عندها الحد الاقصى يعني لا ساتوراسيون، يعني لا ساتوراسيون ديال لا كوش او بيان لوربيتال اس تيكون عندها جوج ديال لي زيليكترون. مزيان، لوربيتال اس كيكون عندها جوج ديال لي زيليكترون بلس ان سول كاز كوانتيك. بالنسبه لوربيتال بي كيكون عندها 3 ديال لي كاز كوانتيك، داكوغ، 3 ديال لي كاز كوانتيك. وهاد بي يعني لا ساتوراسيون ماكسيمال ديال لي زيليكترون اللي كيقدر انه يتحملهم هو شحال؟ 6 ديال لي زيليكترون، يعني ما كيفوتش 6. مزيان. بالنسبه يعني دي، فوالا، بالنسبه لدي عنده 5 ديال لي كاز كوانتيك، داكوغ، عنده 5 ديال لي كاز كوانتيك 1 2 3 4 et 5. وبالنسبه لهاديك يعني لو ماكسيموم دو لي زيليكترون 10، فوالا، ما كيفوتش يعني 10، داكوغ. وكاين كذلك الاوربيتال اف. بالنسبه لهاد الاوربيتال اف كيكون عنده 7 ديال لي كاز كوانتيك، فوالا، 7 ديال لي كاز كوانتيك 1 2 3 4 5 6 فوالا et 7. فوالا، دونك 7 ديال لي كاز كوانتيك. شحال تيكون عنده دونك اف؟ تو سامبلومون كنزيدو هنايا من 2 ل 6 دونك 4، دونك الا زدنا ليها 6 زائد 4 هي 10، دونك 10 بلس 4 سي 14. فوالا، بالنسبه لاف يعني لو ماكسيموم ديال لي زيليكترون اللي كيقدر انه يوصل يعني واحد ليطا اللي هي ساتوري دونك 14. مزيان، ما كيفوتش 14، حدو دائما حدو دونك 14. مزيان. وفوالا، دونك هادشي فقط واحد رابيل باش يعني نعطيو يعني لا كونفيغوراسيون، يعني نعطيو لي كاس كوانتيك ديال هاد لا ستركتور دو لا كونفيغوراسيون الكترونيك. Voilà, donc on a un S 2, voilà. On a toujours S, on a un seul casse quantique, on a juste les électrons, واحد دائما تنعملو donc en haut ou واحد en bas, d'accord. Voilà, on a 2 S 2, voilà.
فوالا عندنا دو بي 3 دونك بي عندها 3 ديال لي كاز كوانتيك مزيان. عندنا هنايا 3 ديال لي زيليكترون 1 2 3 داكوغ. يعني دائما كنمشيو يعني كنعمرو دوك لي كاز اللي هما خاويين، داكشي اللي بقى لينا كنرجعو و تنكملو. كاين بعض لي زيتيديون شنو تيعملو في طونسيون فهاد لي زيرور اشنو كيعمل. عندنا هنايا 3 ديال لي زيليكترون كيديروا 1 2 3 دونك هادي راه فو داكوغ في طونسيون. دونك هادي راه سي اون اوبيراسيون ايرور. علاش؟ لان عندك واحد لاكاز اللي هي فيد، الوغ خصك تعمرها مزيان. دونك باش تفاداو هاد الغلط دائما كنعملو يعني كومبليتمون هادوك لي كاز اللي هما فيد، داكشي اللي بقى لينا كنرجعو عاوتاني كنعاودو مزيان 2 بي 3 دونك كنعملو 1 2 3. الا عندنا هنايا مثلا 4 كنديرو 1 2 3 بقى لينا واحد يعني كنرجعو و تنكملو مزيان وهكذا. دونك عندنا هنايا 3 فوالا. بعدما يعني عطينا لي كاز كوانتيك غادي نعطيو كذلك غادي نحددو لو نومبر دي زيليكترون دو فالونس وكذلك لا فالونس او بيان كتسمى كذلك لا ليزون يعني لا ليزون النومبر دو ليزون فوالا. nombre des électrons de valence وكذلك كاين يعني لا فالونس فوالا اولا كتسمى كذلك nombre de liaison d'accord nombre de liaison voilà le nombre de liaison اللي هو سيغما. فوالا قلنا النومبر دي زيليكترون دو فالونس. هاد لو نومبر دي زيليكترون دو فالونس عنده علاقه باش دونك هاد لو نومبر دي زيليكترون دو فالونس عنده علاقه بلا كوش دو فالونس. فيت اتونسيون ركزوا معايا مزيان. النومبر دي زيليكترون دو فالونس عنده علاقه بلا كوش دو فالونس يعني خصنا نعرفوا شحال عدد الذرات يعني شحال عندنا من لو نومبر دي زيليكترون اللي كاينين في هاد لا كوش دو فالونس داكوغ. يعني كنرجعوا لا كوش دو فالونس كنحسبوا عدد لي زيليكترون اللي عندنا توتالمون 3 plus 2 égale 5 c'est-à-dire le nombre des électrons de valence égale 5. Voilà. نمشيو دابا la valence ou bien le nombre de liaison. Donc la valence ou bien le nombre de liaison donc عندهم جوج ديال الاسماء. Faites attention. Donc le nombre de liaison راه هو la valence وهاد la valence المقصود ديالو هو ان خصنا نعرفوا شحال عندنا من يعني من les nombres des électrons يعني combien le nombre des électrons يعني في لاكاز كوانتيك ديال لا كوش دو فالونس. يعني كنرجعوا لي كاز كوانتيك اللي عندها علاقه بلا كوش دو فالونس. الا جينا نشوفوا هاد لا ستركتور ديال لي كاز كوانتيك كنلاحظوا بان هاد لا بارتي ديال لا كوش دو فالونس مزيان. هاد لي كاز كوانتيك ديال لا كوش دو فالونس. اذا باش نحددوا لا فالونس كنرجعوا يعني باش نحددوا لا فالونس اولا كتسمى كذلك لو نومبر دو فالونس يعني كنمشيو كنحسبوها انطلاقا من هاد لي كاز كوانتيك. يعني كنحسبوا خص يكون عندنا عدد الذرات ليبر. ملي كنقول ليبر سيتادير خص يكون فوالا خص يكون بحال هكذا. دونك ملي كنقصد يعني لو نومبر دي زيليكترون يعني ديال هاد لا فالونس خص يكون ليبر مزيان. خص يكون ليبر بلس امبير يعني خص يكون فردي يكون حر ويكون فردي. يعني ما يكونش عندنا في واحد لي كاز اللي عايده بحال هكذا مزيان. دونك هادي ما كنحسبوهاش كنحسبوا فقط هادو اللي كاينين ليبر. فوالا دونك دابا غادي نرجعوا لهنايا باش نجاوب على هاد لا كيسيون. لو نومبر دي زيليكترون ليبر اي امبير regardez bien عندنا 1 2 3 دونك لا فالونس ou bien le nombre de liaison égale quoi égale à 3. لو كان عندنا مثلا هنايا 4 باغ اكزومبل لو كان عندنا هنايا باغ اكزومبل 4 وعندنا هنايا 4 فليش داكوغ سيتادير في هاد لوكا شحال غادي يكون عندنا لا فالونس قلنا دائما خص يكون عندنا ليبر بلس امبير يعني خص يكون حر وكذلك خص يكون امبير يعني فردي. من خلال هاد لي كاس كوانتيك ديال كوش دو فالونس combien le nombre de liaisons ou bien la valence égale quoi عندنا جوج ديال لي زيليكترون اللي هما ليبر égale quoi égale à 2. Faites attention ما كناخذوش هادي
دونك هذه حيتاش ماشي امبير. دونك هذه عندنا شنو؟ عندنا جوج ديال لي زيليكترون، حنا بغيناها واحد. دونك كل كاس خص يكون فيها ان سول الكترون ليبر. دونك عندنا 1 2 داكوغ. غير باش تلاحظوا لا ديفيرونس. دونك عندنا هنايا 3 فوالا. Alors le nombre de liaisons ou bien la valence égale 3 باش يبان لكم لا ديفيرونس. داكوغ.